اوف يا احمد اوف، لك شبك؟ ملينا ملينا، شهرتنا ما بتكبر. بتكبر الله كريم، معنا معنا بيمشي الحال. جمهورنا ضعيف، امكانياتنا ضعيفة. لكن اللي بنحسن عليه عم نعمله، شو بدنا يعني؟ بدنا مشروع ضخم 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 ضخم. لك مشروع مثل شو يعني؟ مشروع ضخم ضخم. بس مسرح. مسرح. بس شو بدنا نعمل بالمسرح؟ بنغني اجنبي. بنغني راب اجنبي. يا سلام. تخيل نحن هيك الاضواء علينا والبنات، جمهور وبنات، تخيل. ايه عجبتني الفكرة. مشي نعملها. صوتنا حلو نحن واكيد رح ننجح. ديرو نعملها، يلا. يلا. الله لا يوفقك. غني يا عربي، بدك تغني راب يا كلب؟ ما الله لا يوفقك، سوتنا وشنا. ليه ما قتلونا؟ عويت عويت طلع معك. بدي اغني راب اجنبي. راحت شهرة كلها. خلينا بالاكاديمية اشرف. والله اكاديمية راحت شهرة كلها معلم. انسى. ترجع خاي ترجع تعويتين. كليب.